منذ قليل اتصل بيا واحد من الجلفة وهو منتخب، قال لي واش حوالكم يا استاذه، واش كذا كذا. قلت له لاباس الحمد لله وانتوما؟ قال لي حنايا لاباس. واش راكم دايرين فيها؟ قال لك حنا رانا جمعنا توقيعات عز الدين ميهوبي. علاش؟ قال لك لانه حنا ارندي. قلت لهم اذا نتوما مازالكم تابعين. علاش ما استقلتش؟ قال لي ما كون نستقل يدوروا عليا بني عمك وبني عمك هادو ما من جلفه بعد. قال لي ايه جلفه بس ما نتوما عرب. قال لي عرب حنا كامل ايه. قلت له وما شفتش انت يا عز الدين ميهوبي كي راح للمعبد، كي راح يزور سيدهم الكاهن معطوب الخناس؟ قلت له ما يكذبش مالك بالنبي كي قال شعب قابل للاستعمار صح. قلت سما حنا رانا نندبوا هنا ونضلوا نتسبوا وما خلوهم يحطوا فينا ويهضروا علينا ومشاكل كبيره، والجيش راهو يحارب في هاد الشر ديما، وانتم تدعموا فيهم، دعموا في الاحزاب تاعهم تاع الدوله العميقه. انتم راكم تقويوا فيهم، بعد تقولوا يا مغبنا وحنا ومساكن وحقرونا ودارونا سما باش تشوفوا. فهمتوا؟ هذا هو لقم شدي ولا خلي. دركا واش تقولوا في هذه؟ باش نبدا ندير معكم اللايف ان شاء الله باش تشوفوا يا جماعه عادي ما يتغيروش وما يتبدلوش. وفي هذه الحاله الاقوى والافطن والاذكى من حقه يسيطر. قال لك انا خاف لو كان نستقيل مره خلاف بني عمي يدوروا عليا. قلت له مين انت بني عمك تتوعيهم؟ انت راك سياسي، انت على اتصال بالجماعه، هاك على بالك واش كاين. الناس هادو لازم توعيهم. غالب يا جماعه اللي ما يهزش الغبن على روحه ما يقدروش الناس يهزوا عليه. نظن باللي المؤسسه العسكريه راهي تحارب في الشر ديما، بصح المنظومه السياسيه راهي صفر. الجناح السياسي صفر.